وكأنها شوط من لعبة فيديو. طائرة تطوف السماء وتراقب لدقائق قبل أن تضرب رتلا من الدبابات والمدرعات الروسية لتحولها إلى كومة من قطع الحديد المتهالكة. دبابات توقفت على أطراف الشوارع تنتظر الإمداد لتتحرك من جديد، وأخرى سرقت على يد جرار زراعي، فيما انفجرت إحداها بقنبلة مولوتوف بدائية. الخسائر تتوالى والمهمة تتعقد. فشل الجيش الروسي في الدخول لمراكز المدن، وغيرت أوكرانيا من استراتيجية الدفاع عن أراضيها. ففي ليلة 26 من فبراير اعتقد الجميع أنها ستكون ليلة سقوط كييف، لكن الليلة مرت دون أن يسقط شارع من كييف، وخرج قادة الجيش الأوكراني ليقولوا لبوتين: دخلت إلى جهنم. فكيف هي الأوضاع على الأرض؟ وهل سيخرج بوتين من الجحيم؟ على خط الحدود بين روسيا وأوكرانيا رص بوتين صفوف جيشه لأسابيع مع آلاف الأسلحة والذخائر المرعبة ليعطي الإنذار الأحمر للعالم بالاستعداد للحرب. وقد تكون ليست حرب أوكرانيا فقط، بل حربا عالمية ثالثة تدشن على تخوم أوروبا كلها. ففي 24 من فبراير من العام 2022 خرج فلاديمير بوتين للعالم ليعلن إطلاق الغزو على أوكرانيا، وذلك بحجة التخلص من النازية وحماية أمن روسيا القومي. بوتين أطلق حربه مدعوما بالجمهوريات الجديدة المستقلة، كما وفرت له بيلاروسيا حدودها للعمليات. الإعلان جاء فيه أن القوات الروسية ستنفذ عملية خاصة وليس غزوا كاملا، لكن مع بدء الهجوم تغير المشهد بالكامل. فبدلا من حماية المناطق الانفصالية كما أعلن، أو حتى التمركز في بعض المناطق الحدودية، بدأت السهام تتجه نحو العاصمة كييف مباشرة. وسريعا حاولت موسكو تنفيذ إنزال خاطف على العاصمة الأوكرانية، لكنه فشل. أظهرت الصور سريعا أن القوات الروسية تجاوزت العديد من المدن فقط لتصل إلى كييف وتشارك بمحاصرتها، مشهد يغير من إعلان موسكو حول العملية الخاصة، ويؤكد أن هدفها منذ البداية هو كييف العاصمة. لكن كيف كان الرد الأوكراني؟ وماذا لديهم في قادم الأيام؟ وفق وزارة الدفاع الأوكرانية فإن خسائر روسيا منذ دخولها الحرب ليست بالقليلة، بل يمكن أن توصف بالفادحة. فبحسب الرواية الأوكرانية خسرت روسيا حتى لحظة إعداد هذا الفيديو 29 طائرة مقاتلة تم إسقاطها في سماء أوكرانيا، كما تم إسقاط 29 مروحية عسكرية معها. أما على الأرض فقد خسرت روسيا أكثر من 5000 جندي، ونجحت القوات الأوكرانية بتدمير 191 دبابة و816 مدرعة، ومعهم 74 مدفعية وسفينتين حربيتين في المياه الدولية. كما قالت وزارة دفاع كييف أن تلك الخسائر أضيف لها مضاد طائرات من طراز BUK، و21 من أنظمة إطلاق صواريخ جراد، و291 مركبة و60 مركبة وقود، و5 أنظمة دفاع جوي، و3 طائرات بدون طيار من سلاح الجو الروسي. ورغم إعلان الأرقام وحديث جميع الدول الغربية ووسائل الإعلام عنها، لم يأتي تأكيد رسمي من روسيا عنها، حيث اكتفت وزارة الدفاع الروسية بتأكيد سقوط قتلى وجرحى من الجيش الروسي، فيما قالت أنها أقل بكثير من الأرقام المعلنة من الجيش الأوكراني. تلك الإعلانات والأحاديث لم تكن هي الفارق الوحيد في الحرب، ففي تاريخ 26 من فبراير وجه العالم أنظاره إلى العاصمة الأوكرانية كييف، حيث نفذت روسيا في تلك الليلة عددا من عمليات الإنزال، وحاصرت المدينة بمئات الدبابات وعدد كبير من الجنود، محاولة اقتحامها بكل الطرق الممكنة دون تراجع. لكن بعد ليلة عصيبة على الأوكران
فشلت روسيا باقتحام كييف، وأظهرت صور وقوف دباباتها على الأطراف بالتزامن مع ظهور صور أخرى تظهر سكان كييف وهم يحملون الأسلحة للدفاع عن المدينة. وتكررت حينها التقارير الغربية التي تقول أن الروس تكبدوا خسائر فادحة في محاولة الاقتحام تلك، إلا أن الغريب في تلك الليلة كانت تصريحات القادة الأوكران بأنه يمكنهم أن يقولوا لبوتين بأنه دخل إلى جهنم، في إشارة لصعوبة تقدم جيشه، وفي ذات الوقت المشاكل العديدة التي ظهرت فيه، منها إشراك عدد كبير من الأسلحة القديمة التي تعود للعهد السوفيتي وسهولة اصطيادها عبر الصواريخ. كما ظهر تصريح مثير للجدل من أوكرانيا يقول أن معركتهم كانت تتمحور لما بعد سقوط كييف، وحينها ستدخل روسيا الجحيم حقا ولن تخرج منه بسهولة أبدا. فكيف ذلك؟ ولماذا أراد ضباط أوكران سقوط كييف؟ من قبل إعلان الحرب الروسية على أوكرانيا، وصل لكييف كمية هائلة من الأسلحة العسكرية من الولايات المتحدة والدول الأوروبية، والتي تنوعت ما بين الذخائر والعربات وغيرها، لكنها تركزت بشكل رئيسي على صواريخ الدفاع الجوي والصواريخ المضادة للدبابات، وهي الصواريخ التي استمرت بالتدفق حتى الآن لأوكرانيا، وفق ما أعلن الرئيس الأوكراني قبل أيام بقوله أن دول الحلف تكثف دعمها لأوكرانيا بصواريخ الدفاع الجوي والأسلحة المضادة للدبابات، معادلة قد يعتبرها البعض عادية وطبيعية ولا تعني شيئا بالنسبة للتصريحات السابقة، لكن وصول تلك الأسلحة في الواقع والتكثيف منها وحتى عدم استخدامها بكثرة حتى اللحظة من قبل الجيش الأوكراني يمكن أن يشير إلى حرب استنزاف طويلة قد تخوضها روسيا في أوكرانيا. فالحديث عن معركة ما بعد سقوط كييف هو في الواقع الحديث عن معركة شوارع ومقاومة شعبية في كل الأراضي الأوكرانية ستتسبب بخسائر فادحة للجيش الروسي مع مرور الأيام، وستجبره على دخول حرب استنزاف طويلة لم يتوقعها، ما سيحتم عليه الدفع بالمزيد من الجنود والآليات وحتى التكثيف من استخدام سلاح الطيران بشكل جنوني. فمن بين الأسلحة الدفاعية التي وصلت لأوكرانيا تأتي صواريخ ستينجر المحمولة على الكتف، والتي يمكن أن توصف بالسلاح الذي تخشاه موسكو منذ سنين، فقد عانى منه الاتحاد السوفيتي في السابق في أفغانستان، وبالتأكيد لم ينسى الجنرالات الروس تلك المعاناة، ويضعون بالحسبان تحول المعركة لحرب بالدبابات والآليات من طرف وبالصواريخ الصغيرة الفتاكة من طرف الأوكران، ما سيقلب أوكرانيا إلى جحيم بوجه بوتين وجيشه حقا، وقد تحولها لمعركة لا خروج منها إلا بالخسارة أو الانتصار. فمن سيفوز في معركة استنزاف أوكرانيا؟